عزل في اللون. السلام عليكم. دونك هسه قاعد نخدم معايا في التمثوت كيف توجور في حوايج راعرك. دونك مطلوع بدون عجن. دونك سيغ الكاس د الفارينه ان فيغ دو فارين. سيغ الكاس قاعد نخمر نص الفارينه مواتي فارين مواتي سمول فين. اوكي هاني نسخن الفار داكيا ذاكيني سيغ زيت الزيتون سيغ لويل دوليف ذاكيني الكاساكي سيغ الكاس بوماني يحمل ما دافي ثورة كان كيس دريغ الريغ تاع نجاو ثاقي خميرة الخبز. دونك إغس تمثول تاع نجاو ثاقي شاريت مليح لاكل السكر تاع نجاو ثاقي ذا نيكيت السكر الريغ تاع داخل بوماني يحمل في ما دافي هكا واحد 1 مينوت ياكيا استخدم الملح هاكا شي طوح بوما نهكا فنيد مايله حوايجها ان بو بلوس. دونك نسخلطها هكا كي مليح بسم الله نتكلها في ربي. فوالا هذا نسخلطها شي طوح مليح هكا كيني لا سمول فين نلك بالفارينه نيه فنسخلطها مليح. دونك هذا راه الملح كاين تاع نجاو ثاقينا القهوه واقيلا مقرف شي طوح. دونك هذا راه كلا مواتيي نص هكا هذا الدراغ سنفت غنجاوين بون ثاقي جو في ليتيليزي الكلي دونك معليش سنفت غنجاوين الزيت وزمور. تقدري تستخدمي زيت نباتيه زمر ما تستخدمي لويل دوليف اوكي معليش دونك تنجابيتي. انايا نحب نستخدم زيت الزيتون يتسهل فيه. دونك هلا يوثن الحاجه ذاكينا مشينا خدمه لشغالي وذاكي فاه هكا كاع خدمه نظام الشايك وكي شي طح شي طوح بعد وندم الغيغر ونديني غيغر وحوايج راعراش. نورمالمون تتدفى تلصق لا باتي غينينو مي تو دو ميم تستعرك غالا باسكو il y a une astuce انا خدمه وكنت تستعرك غالا نتي فيتي كو عارك هكيا بالوقت كيلا لي بيتران في ذاك الساعه لو بيتران اتسر لي زانغريديون يجي دون ان بيتران على فيغلات لو بيتران في تسخلط فوالا. دونك حوايج غادا نشطح بومان يحمل معنا د نقيس معنا شحال هاد نرنو حتى الا باسكو الا قد فا كولونت جو بونس سي بون. دونك رنيغ كان فيكم باش تفدوسيو زدت غير شويه تاع الماء بالك 2 مغارف كبار تاع الماء اللي زدتهم هنايا. دونك الا لقيتي لك كيجيني كولونت اوكي ها تنامك. دونك تستغوا غالا نخدم غا كيجي دونك نخدم غا كيجيني الا ما تفدش طوح كيجي مانيس في حما تفدي مانيس نخدم كان هكا ومن بعد تجمع الزيت ولا توالي مامش 1 مينوت كان كاكيني غا 1 مينوت كاكي وكنا ذا افاه 1 مينوت كان كاكي سوفتوسي. دونك ثوالا مذاكيا تاع الزيت هاكي دقيقه تنجمعات كيفا كي تخمص 3 ثانيتين مشطاح مي استسبار ديفيرامون اوكي. دونك حتى لا بروميير بول ندوحها على ذاكيا تخمر مليح تونع مليح هكا كيسون بول دوحها ثاكي لا سمول فين سي غور نار رقاق ذاكينيا سميد رقيق هكذايا ندير لها هكذا اوكي. دونك يوف نروح غير ذاكي ثم قلي تاكيا ترقاق
وني ساعه مقليت ترققت اتسباغي مقليت ترققت. دونك اش خدمه تدهنا الشطوح لا ماتيير غراس بغا شطوح لو بور بغا شطوح زيت سونغو حبيتي زيت الزيتون كاينه تدهنا زيت الزمور. اوكي تدهنا زيت الزمور وتيدرى غير داكيا ايوا كاين كي تتالي داكيا حتى سخمرا كاكي داكيا وتغمر التالي كان دخلت مقلي تاكي. اوكي فوالا تاكي ديوث فوالا هاتا تجا تالي 22 مينوت. في السنه ثاقيه السكر ديت مقليت زاين شيطوح سنمتك ثاقيه زايوث دونك مي وتسترى غير داك باسكو ثاقي حوايج تحمو من بعد وندينيغ دونك ثورا تيدرى غير داكيه بسنيوه هاتا سخمر لا سمول فين سخمر كيس لا سمول فين هاتا وتداوي غير داكيه اسخمر هكا مشطح كان كيني باسكو ديك مقليتها في السباغ هاتا زعما ما تدوبلي ما لي زانغريديون تقدري تضعفي المقادير. لا سمول فيناكي امبورطونط باش يتسقى كان ولا مدبان ترققت من بعد تاليه اسنجي 22 مينوت سا ديبون من المثاليز محل 15 20 مينوت كان كاين دي كوزيت تغمى باش كيولي تدنوغل. فوالا دونك بعد ما طلع لي المطلوع تاعي دونك سا ما بري بلوس دو 20 مينوت صح غطيتها هاي ليك. دونك في هذه المقله راني سخنتها راها سخونه راها شعلت له افون الغاز وراها سخونه دوك ندير له فو مويان. هذه المقله ثقيله هذه نقلبها منا نقلبها لهنايا ما نتوشيهاش بزاف. فوالا هايليك دونك تتقلبها ديريكتومون سيسني وانا داكيا سلاقل كان كاكيا افو مويان هكا هاتا ومن بعد تسمبيوي لا شطوحه ابري 5 مينوت كاكيا 3 مينوت سحرور زيت لازم تبوجيها هكذا وهكذا. اوكي وهذه ثاقيه اسخدمها افو تري دو ثاقيه ريغ ديت مقلي ثاقيه هذه في المقله الخفيفه هذه نشعلها افو تري دو تري دو. في الكبير فو تري دو قتليها كاع دونك نغيثها كليه وتغمر كاكيه دونك ثاقيني غتبسلا قليس ابري 10 مينوت باش الصفق ذا ما توالفت زوارت شي طوح ضوريت اي فوالا دونك تنصفق بغاز ديال الفوتنينو دور راسها كبير اتان خاصو تكوالا مليح على زويغ فده غتقلبها تقلبها تجرانات تبسلا عقل في مويان ثاقيني غتصفق ذا كان باش تواليم ثاقي مازال توشيرتي دفاكينيا مازال يتسلقق دونك تسنى الغلايه اللي مازال. اوكي اما ثوالا متطفي مانيش شي طوح الصفق ذم مي زواغ فت ضوار فت ثاني ولي لا فوتو لا ديرنيير فوتو يسنا في يد ست. اوكي